بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے معراج۔ یہ مقدس دعا حضرت امیر المومنین سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے نقل کی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اللہ کی بارگاہ میں عرشوں پر تشریف لے گئے تو اللہ کریم نے یہ دعا آپ کو خاص عطا فرمائی۔ جو شخص بھی اس مقدس دعا کو روزانہ صبح و شام پڑھے اور سنے، اللہ تعالیٰ اس پر نظر رحمت نازل فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کی بخشش فرما دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ماں باپ کے اور پڑوسیوں کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو 70,000 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے غم دور فرما دیتا ہے۔ اگر کسی شخص پر قرضہ ہو تو اس دعا کو روزانہ صبح و شام پڑھے اور سنے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگے، اللہ کریم اس کو اتنا زیادہ رزق عطا فرمائے گا کہ وہ اپنا قرضہ اتارنے کے قابل ہو جائے گا۔ جو کوئی شخص اس دعا کو زعفران کے ساتھ لکھ کر کسی بیمار شخص کو پلائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی شخص اس دعا کو پڑھے یا اپنے پاس لکھ کر رکھ لے تو اللہ کریم ہر قسم کے شر سے اس کی حفاظت فرمائے گا اور اس کی تمام حاجتیں پوری فرمائے گا، اور اس کے گھر میں اللہ تعالیٰ بے شمار روزی عطا فرمائے گا، اور اس کے گھر میں رہنے والے تمام افراد کو ہر قسم کی زمینی آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ رکھے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کی ہر قسم کی مشکل کو آسان فرمائے گا۔ روزانہ صبح و شام یہ دعا پڑھیں اور سنیں، انشاءاللہ یہ تمام فوائد آپ کو ضرور حاصل ہوں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم إني أسألك يا من أقر له بالعبودية كل معبود، يا من يحمده كل محمود، يا من يفزع إليه كل مجهود، يا من يطلب عنده كل مفقود، يا من سائله غير مردود، يا من بابه عن سؤاله غير مسدود، يا من هو غير موصوف ولا معدود، يا من عطاؤه غير ممنوع ولا منكود، يا من هو لمن دعاه ليس ببعيد وهو نعم المقصود، يا من رجاء عباده بحبله مشدود، يا من شبهه ومثله غير موجود، يا من ليس بوالد ولا مولود، يا من كرمه وفضله ليس بمعدود، يا من حوض بره للأنام مورود، يا من لا يوصف بقيام ولا قعود، يا من لا تجري عليه حركة وجمود، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ودود يا راحم الشيخ الكبير يعقوب، يا غافر ذنب داود، يا من لا يخلف الوعد ويعفو عن الموعود، يا من رزقه وستره للعاصين ممدود،
يا من هو ملجأ كل مقصم مطرود، يا من دان له جميع خلقه بالسجود، يا من ليس عن نيله وجوده أحد مصدود، يا من لا يحيف في حكمه ويحلم عن الظالم العنود. ارحم عبيدا خاطئا لم يوف بالعهود، إنك فعال لما تريد، يا بار يا ودود. صل على محمد خير مبعوث دعا إلى خير معبود، وعلى آله الطيبين الطاهرين أهل الكرم والجود، وافعل بنا ما أنت أهله يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. إلهي بأخص صفاتك وبعز جلالك وبعصمة أنبيائك وبدم شهدائك وبمناجاة فقرائك وبدعاء صلحائك، اللهم إني أسألك زيادة في العلم وطولا في العمر وصحة في الجسم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة وعافية في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بأن الحمد لا إله إلا أنت، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا خير الوارثين، يا أرحم الراحمين، يا سميع الدعاء، يا الله يا الله يا الله، يا عالم يا سميع يا عليم، يا حليم يا مالك الملك، يا ملك يا سلام، يا حق يا قديم، يا قائم يا غني يا محيط يا حكيم، يا مخفي يا معطي يا مانع يا محيي، يا مقسط يا حي يا قيوم، يا أحد يا حمد يا رب يا رب يا رب، يا وهاب يا غفار يا قريب، يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، أنت حسبي ونعم الوكيل. واسم الله تعالى الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك يا من أقر له بالعبودية كل معبود، يا من يحمده كل محمود، يا من يفزع إليه كل مجهود، يا من يطلب عنده كل مفقود، يا من سائله غير مردود، يا من بابه عن سؤاله غير مسدود، يا من هو غير موصوف ولا معدود، يا من عطاؤه غير ممنوع ولا منكود، يا من هو لمن دعاه ليس ببعيد وهو نعم المقصود، يا من رجاء عباده بحبله مشدود، يا من شبهه ومثله غير موجود، يا من ليس بوالد ولا مولود، يا من كرمه وفضله ليس بمعدود، يا من حوض بره للأنام مورود، يا من لا يوصف بقيام ولا قعود، يا من لا تجري عليه حركة وجمود، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ودود يا راحم الشيخ الكبير يعقوب، يا غافر ذنب داود، يا من لا يخلف الوعد ويعفو عن الموعود، يا من رزقه وستره للعاصين ممدود، يا من هو ملجأ كل مقصم مطرود، يا من دان له جميع خلقه بالسجود، يا من ليس عن نيله وجوده أحد مصدود، يا من لا يحيف في حكمه ويحلم عن الظالم العنود، ارحم عبيدا خاطئا لم يوف بالعهود، إنك فعال لما تريد، يا بار يا ودود، صل على محمد خير مبعوث دعا إلى خير معبود، وعلى آله الطيبين الطاهرين أهل الكرم والجود، وافعل بنا ما أنت أهله يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. إلهي بأخص صفاتك وبعز جلالك وبعصمة أنبيائك وبدم شهدائك وبمناجاة فقرائك وبدعاء صلحائك، اللهم إني أسألك زيادة في العلم وطولا
وطولا في العمر وصحة في الجسم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة وعافية في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بأن الحمد لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا خير الوارثين يا أرحم الراحمين يا سميع الدعاء يا الله يا الله يا الله يا عالم يا سميع يا عليم يا حليم يا مالك الملك يا ملك يا سلام يا حق يا قديم يا قائم يا غني يا محيط يا حكيم يا مخفي يا معطي يا مانع يا محيي يا مقسط يا حي يا قيوم يا أحد يا حمد يا رب يا رب يا رب يا وهاب يا غفار يا قريب يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أنت حسبي ونعم الوكيل واسم الله تعالى الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. آمنت بالله صدق الله العظيم.